تمسخر. لوبيا يا صاحبي، ناكل تاعي وتاع حاضرين. كوثر. انا في تاعي كيما انا. لوبيا. ناكل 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 لوبيا- ناكل لوبيا ناكل fort. ناكل. ناكل ونحارب انا، ماشي غير. هذه اللوبيا الاكلة الشعبية المعروفة اللي يسموها partout. c'est une arme de بنسميها destruction فاصوليا بيضاء. massive. سموها انتم بنسميها فاصوليا بيضاء. فاصوليا، فاصوليا لوبيا. بيضاء يا خويا. صح، اسمها فاصوليا بيضاء، ما فيهاش l'ambiance. لوبيا. لوبيا. نقصها من قيمتها. كي تسموها انتم مثلا لوبيا كيف؟ لوبيا bien sûr، مرقة لوبيا، احنا ننوعوا فيها برشا. حرة، كما ديرها حرة. احنا نعملوها حارة. انا je l'adore هاد le plat، c'est mon plat préféré تاع اذا المشتى. ما تبداش موزوزه شوية. هذا دير الهريسيس، دير الهريسه. إيه، خلاص. تاكل وتشم. طيب. يا يما. شوا شوا شوا. يا يما جعت يا يما. كاين واحد في Alger معروف. تاع تاع لوبيا، تاع طنجة، لا طنجة. le roi de la لوبيا. ديروا له dédicace لان نفطر عنده 100. هذا le roi de la لوبيا زعما. Parce que c'est un restaurant en plein air, c'est important. C'est pas parce que non non، c'est pas en plein air. واش راكي t'imaginer كاع يصرا؟ non، عنده juste طوابل en plein air، الباقي. صح، c'est super bon. صح، داك الواعره كي تاكل عنده، من بعد كي تشرب كاس غازوز وهذيك اللوبيا تكون في كاشك، ومن بعد تركب في طاكسي. اختار طاكسي وقال Activité turbo. غير طلعت. ديروها ب la viande، انتم ديروا فيها la viande ولا؟ نعملوها باللحم مفروم كعابر، يعملوها بالكرعين في تونس، يعملوها معناها برشا. نعملوا مرقة مالح، يعني ناخذوا الزيتون والمالح نقولوا له. نعملوها زدا كيف كيف بالمالح. حسيلو عندنا انواع، عندنا طاجين ملسوقه القديم الزمني يعملوه باللوبيا زاده. حبك شوفي كيف تهضري على الماكلة على بالك. انا نعشق الماكلة. تهضري بشغف على بالك. حبك هي تهضر لك على اللوبيا، شو راهي تهضر لي على طابلو تاع بيكاسو. اللوبيا ناكلوها باللحم ونديروها نحب منا ونديروها منا. الماكلة البنينه، اي نحب. fort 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 fort. Ah oui.